أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
الرحمن علم سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. الرحمن علم القرآن خلق الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا والحب ذو العصف والريحان
خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما آمنت بالله صدق الله العظيم